السلام عليكم، شلونكم حبايب قلبي؟ ان شاء الله مرتاحين. وياكم فروس، وياكم شنو فروس؟ هو انا فروس، انا الظهر. يلا كافي. طبعا لي زيارة، والله ما اعرف قدرت اصور بوقت، لان طبعا بوقت الساعة بثنتين، لا مو بثنتين، بالخمسة حرام. يقولون بثنتين يعطون لك دول حشا، يقولون لك ها بشر غذوت. الساعة 3، الساعة 3 طلعنا بالجراج منتظرين السيارات، راح نوصل هناك بعدين راسلكم. والله احنا بالجراج سيارتنا ورانا. وصلنا عند مطعم حسان. يلا يلا انزل انزل، مو منتظر روحك تنزل، مو منتظر روحك انزل. والحسين طبعا نام نوم بالسيارة كلش هواي، نمت زيادة عن الموضوع وانا قاعد شنو مثل حارس عليك انا. شاي الحين، شاي هنه، لا مو هنه، شاي امه، شاي حسان، حسان عبدول. شنو؟ انت مو زين، والله هم زينين والحمد لله. انا بس عيدان، عيدان كل ما بدي اصور مرتضى اقول له عيدان بده يصور معي، قال شلون هم زلمنا عليهم زينين، تم متابعين ما وما يستلم الوضعية اللي هم جوا. عيدان بيتهم بالأطفال بعضهم. شو سويت؟ وصلنا مدينة النجف هسه، ونزلنا حاليا يم جسر ثورة العشرين. وين الشمس؟ نقدر نوقف قبال الشمس على مود التصوير يصير حلو. جسر ثورة العشرين راح نروح نزور الأمير المؤمنين ونكملكم وياه بعدين. خلونا نراويكم شلون يصير الجسر. شوفوا. شلون بالله؟ وصلنا امير المؤمنين سلام الله عليه، وراح نحب نزور ونصلي ونتوجه ان شاء الله. سولف، مو قلت توني اريد اسولف؟ يلا هاي سولف. ما سولف؟ لا والله مني. تقول نطب الامير المؤمنين سلام الله عليه وندعي لكم ان شاء الله الراس. ان شاء الله. يا ابو الحسن جميل سلام الله عليه، انت اكبر من هواي وادم، كلش كبير ترى. يا الله سمعك ابو الحسن الله. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زرنا امير المؤمنين الامام علي عليه السلام ان شاء الله، بس متوجهين الى كربلاء الى زيارة الامام الحسين العباس، ان شاء الله ندعيكم. ايش تحكي؟ شوف راح شكلهم. خلصنا زيارة وراح نروح، خلصنا زيارة امير المؤمنين راح نروح كربلاء، بس ما قال لك شيء، راح نروح ناكل وبعدين نروح. عقلك ببطنك. لا عزيزي جوعان، كان كذب عليك عليهم، جوعان راح ناكل ونروح هسه. ان شاء الله اشوفكم بكربلاء. هم نزور وندعيكم. حاليا متوجهين لكربلاء بس متوجهين الجراج، مرينا المقبرة نزور، هزرنا المقابر، الله يرحم جميع الموتى ان شاء الله ويرحم المسلمين، الله يرحمهم ان شاء الله برحمته ويغفر لهم جميع الموتى وجميع الشهداء، شهداء الحشد الشعبي، الجيش. المقبرة شو تخاف من المقبرة؟ طبعا قال لي بالمناسبة، قال لي خاف من المقبرة، بس انا تدرون بي سبع ما اخاف، جري جبته وياي، لا تخاف انا وياه. وعلى ارتكب عليك بالفيديو. يعني صارت بالعكس. نقدر نقول دخلنا كربلاء وراح نزور الامام، وان شاء الله ندعي لكم بزيارة يم الحسين وبفضل العباس، راح نزور ونراويكم وننام ونقعد ونرجع هم نزور وندعي لكم، تشبعون دعوات اليوم ويانا، شو تقول نظوري؟ فعلا فعلا فعلا. كيف؟ الفندق ويعني اريد ارتاح شوي. هاي دخوليتنا لكربلاء، ونظر مرتب يا اخي، يفتح الغرفة قدامك، يعني يفتح الغرفة قدامك. تفضل بعد قلبي. ما بي حيل، المهم بس باع المنظر. واه تعبانين كلش وعلي ما بينا حيل. تعال زدك شوي، راح نرتاح شوية، ننام. يابا يا منظر الله، شوف المنظر ايش قد يخبط بين الحرم. شوي متحم شوي، الكاميرا طفت شحن وراح اشحنها هسه، وجاي اصور بالموبايل. اشحن لكم الكاميرا واصور لكم تصويره حلوة. شغلنا الكهرباء ابويا. راح ننام، ناخذ قيلولة هسه الصبح، نقعد الظهر نروح نزور، نرجع لكم بعدين. bye bye. فزينا من النوم، سبحة سريعة، شغلات سريعة، نرجع لكم بعدين. مفتاح غفلة غفلة. هسه عوف هاي السوالف، انظر عوف هاي السوالف. هسه اشرب ماء. يلا نازلين ما عندنا نازلين، راح نزور وندعيكم ان شاء الله. فندق مالي اكيد ما بي. تعال تعال ذكرت شو. يلا بالغرفة، تعال عافية حبيبي. نقدر نقول وصلنا بين الحرمين، وان شاء الله راح نزور وندعيكم ان شاء الله التوفيق. هذا ابو فضل العباس سلام الله عليه، وراح يصير انت ويانا حالك حال كاميرا خلك. لكن الحسين اجواء تخبل ما تنوصف، كلش حلوة. نتمنى التوفيق للجميع يا رب، وزيارة مقبولة منا ومنكم ان شاء الله. ناظور جاع وجبت للمطعم، انا مو جوعان، انا تدرون يومين ثلاثة ما اكل محمد، بس هو خطيه يجوع بسرعة فجبت المطعم واكل. زين ولا قلت لكم كذب عليكم خلصنا كنت من الجوع وجبته وجيت جنونس. بس شنو تطلبون ويانا؟ لا راح اسوي خلاص. سلم ها؟ سد بس جاي اغسل. ليش؟ ليش؟ شو تسوي؟ كنت اكل. تاكل؟ اكل تمن ومرق وهاي الشغلات. تمن ومرق وهاي الشغلات، شنو بعد يعني بعد؟ تمام زين حبيب قلبي الله يسلمك. نتوجه مو بالشارع. يلا نروح عند ابو كاي. فقرة شايات واحدة شاي من العراقية طيبة. قول شايات مال لايساي، والله نحبك، نقدك بكل شيء، انسان محبوب مو تعيته. بس ما توصل. لا والله يشرفني انه ابن العراق هذا، شلون ما اوصل له ان شاء الله ونقدم له الشرف. هسه شنو؟ طلبنا خلصت فقرة الشاي، هسه نذهب نتوجه الى زيارة بعض. تجوعون بالليل وما تلقون شيء تاكلونه، تطلعون للشارع تلقون ابو الفلافل مفتح، تاكلون فلافل، بعدها تشربون راس شاي. ما داعي احكي لكم نظور هشام. بعد ما كملنا زيارة وكملنا كل شيء كملنا، كل شيء كملنا. إيه. بعدين باع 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 باع. صدق قالوا لي يا عوفه. اي احمد صدق في زيارة فاتتك وزيارة ردناك تتونس ويانا وهاي، وان شاء الله بالزيارات الجاية نجيبك. هذا الفيديو نطلع. لا حسك، لا لا. اوف اوف. يا تاخذ مقطوعه. ما اريد اطول عليك. اسكت. يلا. ما اريد اطول عليكم. احمد قال خطيه يريد يطلع بال vlog كتار روحه. احمد قال شوفوا شوفوا. يلا اطلع اطلع احمد بال vlog. اقول لكم صدق شباب، شنو رايكم بتصوير هاي الكاميرا؟ طبعا هذا التصوير هاي ال vlog كله مال الكاميرا، وشوية طفت وشغلت التليفون. فشنو رايكم بتصويرها؟ اخذ الكاميرا هاي لو لا؟ لان بعدني ما ماخذها، احتمال اخذها اذا عجبني تصويرها وعجبكم انتم، مو عجبني انا اللي هو التصوير راجع لكم مو لي. وما اريد اطول عليكم. يلا راح ننام ونقعد الصبح ونزورنا شوية ونطلع لهن. وخابرنا فدوه. صباح الخير شباب بنات، شلونكم؟ يعني انا اقول لكم صباح الخير علي. راح نطلع من الفندق وراح نروح لهنا ونواصلكم بالطريق ان شاء الله. من نطب البيت نطلع على الفراش شايفين ما نطلعش. المهم خلينا نشوفكم بعدين. لا انا ادروني صدق طلعنا من شو اسمه، ما صورتكم تريقنا، ما صورت لكم. السلام عليكم ورحمة الله العباس ورانا، سلام الله عليك يا ابو فاضل، اللهم اقضي حاجة كل محتاج بجاه ابو فاضل العباس دخيلك. المهم راح نروح نواصلكم بعدين. هاي السيارة ايش عندها بالجراج، بالجراج شوفها والله حارة قدام ضرب الفجر. ما قلت لكم بالسيارة، ما صاعدين بالسيارة، ما بين علينا بالسيارة صاعدين ولا بين السايق قاعد وصف ومنتظر، بس عندنا السايق شوية سوى له فقرة يعني تنزل مناظر وكذي، بس قاعد شيء بس عنا، بس هو عنده غير نية، احنا ما الله ما نعلم نويته ما نعرف شنو، بس هو نزل ورطنا وينام، نزل مناظر ولبس ما اعرف شنو الفيلم. حاليا وصلنا بالديوانية وراح نروح المطعم حسان. تشوفون حقيقة حسان يعرفون. وين شنو سايقنا؟ هاي مالتي. لا تفتح، دير بالك تفتح. يابا صرنا شو اسمه، صرنا كل شيء معروف وراح نفتح السيارة. بس شيكنا السيارة، شيكنا السيارة. ايوه هذا السايق قال، السايق قال لنا شيكوا لنا. راح انام بس نطلع. والله نام يمي انا.